أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب. ما شاء الله. كما وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ما شاء الله. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها ما شاء الله. ما شاء الله. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده. سبحان الله. سبحان الله. وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها سبحان الله. ما شاء الله. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. إن في